Bonjour chers téléspectateurs, alors aujourd'hui on va voir les exercices de la première leçon. اللي كنا شفنا déjà les vidéos précédentes les هو درس الماء أو يسمى بالفرنسية l'eau. Alors on va faire un petit rappel sur ce qu'on a déjà vu dans les vidéos précédentes. Alors on a vu les trois états physiques de l'eau يعني الحالات الثلاثة ديال الماء اللي شفنا solide liquide gazeux يعني صلبة سائلة غازية et on a donné des exemples. On a vu aussi les réservoirs d'eau يعني الخزانات ديال الماء اللي هما les mers, les océans, les lacs, les rivières, les nappes phréatiques, etc. Alors parmi les réservoirs d'eau il y a des grands réservoirs اللي هما les mers et les océans اللي كيحتويو على واحد النسبة ديال 97% من المياه المالحة. بينما les autres réservoirs elles contiennent juste 3% mais de l'eau douce alors من المياه العذبة أي صالحة للشرب. donc هنايا باش نقول الماء صالح للشرب فرونسي هي بيفابل وغير صالح للشرب امبيفابل. الوغ عقلوا على هاد المصطلحات هادو يقدروا يحطوا لكم في الكونترول. الوغ هنايا وشفنا عاوتاني لو سيكل دو لو اللي هي دورة الماء و لي ديفيرون ترانسفورماسيون دي زيتا دو لو يعني تحولات ديال الحالات ديال الماء يعني من ليكيد سوليد سوليديفيكاسيون العكس عاوتاني لا فيزيون شفنا الكوندونساسيون ليكيفاكسيون اتسيتيرا. Alors aujourd'hui غنديرو هاد لي زيكزارسيس هادو ديال الكتاب نيت تاع l'univers plus. Alors la page 13. Alors ici عندي je vérifie mes connaissances يعني هنا سأتحقق من معارفي يعني دوك المعارف اللي شفنا ديجا في الدرس غنتحققوا منها في هاد لابارتي هادي. الوغ هنا قال لي كوشي لا بروبوزيسيون اكزاكت يعني غنديرو علامة امام العبارة الصحيحة. دونك هنا le plus grand réservoir d'eau est constitué par la glace. Alors هنا قال لك أكبر خزان ديال الماء كيتكون ليا من لا glace. alors c'est faux. alors pourquoi علاش؟ لأنه شفنا ديجا في لو كور أن أكبر خزان ديال الماء تيتكون ليا من لي مير اي لي زوسيون. دونك هنايا فو. الوغ هنا توت لي بواسون كونتيان دو لو قال لك هنا جميع المشروبات كتحتوي على الماء. دونك حاجه طبيعيه دونك اي حاجه كتشرب راه غادي فيها الماء. داكوغ الوغ سي فري. الوغ سور تير لو اكزيست تخوا زيتا فيزيك يعني هنا على الارض الماء تيتولد على شكل ثلاث او على ثلاث حالات فيزيائيه. الوغ سي اكزاكت. الوغ هنايا غنكوشيها لا فابور دو اي ليكيد قال لك بخار الماء هو سائل. دونك نو لا فابور دو بخار الماء كيدير هو غاز دونك سي ان غاز. الوغ ما نكوشيهاش. دونك هنايا تكست ا ترو. دونك هنايا عطينا واحد لو تكست وحنا غنعمرو. لاحظوا معايا ils n'ont pas donné des mots à mettre dans cet espace. alors هنايا ما عطاوناش الكلمات باش نعمروهم في هاد الاماكن هادو. دونك شنو هنايا بحال هاد لو جونغ تاع هاد لي كيسيون هادو يعني باش يعطيوك بحال هاد السؤال هذا. دونك انت خصك تفهم ليكسبرسيون وتشوف الكلمه المناسبه اللي غنديروها. دونك هنايا خصك تكون استوعبتي الدرس مزيان باش تقدر تلقى الكلمه المناسبه ويكون عندك ديجا ان باكاج في الفرونسي يكون عندك واحد الرصيد معرفي ديال الكلمات. لان لا لونغ فرونسيز راه هي باش نفهم واحد لو تكست او واحد ليكسبرسيون دونك خص يكون عندي ان باكاج وعندي واحد فوكابيلير يكون تري ريش. الوغ هنايا اي مصطلح داز قدامك سواء فهمتيه بفرنسي وعربيه دونك سوفغارديه غتحتاجو في مره في واحد يجي وقت غتحتاجو. دونك هنايا heureux comme un poisson دونك هنايا قال لك heureux comme un poisson. دونك هنايا ما فهمتيش heureux ما فهمتيش poisson دونك ما يمكنش تجاوب. دونك heureux هي مسرور كوم يعني بحال مثل ان بواسون دون بحال واحد السمكه دون فين في الماء دون لو. Donc très bien. Alors هنايا je vais répondre par l'eau. Donc تما غديروا l'eau في الماء. اللي ما بغاش يدير الماء يدير دون لاكواريوم يعني في داك الحوض ديال السمك اتسيتيرا. alors هنايا سي لا غوت دو كي في لو فاز. alors هنايا قال لك انها قطره الماء
التي لو فاز تعرفوا عارفين شنو هو لو فاز هو داك فاز ما عرفتش المصطلح بالعربيه مي راه معروف دونك سي لا غوت دو كي في سي لا غوت دو كي في رومبليغ اللي ملات ليا هاد الفاز هذا باش بالماء شكون هي اللي ملات ليا هي قطره الماء دونك هنا كي في je vais mettre le verbe remplir يعني ملأ يملأ remplir très bien alors هنايا l'eau est un indispensable à la vie قال لك هنا الماء هو ضروري للحياة indispensable هي essentiel يعني ضروري à la vie للحياة دونك هنا شنو نقول l'eau الماء هو عنصر ضروري للحياة دونك شنو هو عنصر فرونسي الا ما كنتيش عارفو ما تقدرش تجاوب دونك هو est un élément indispensable à la vie donc expression suivante les se forment à partir de l'eau évaporée قال لك هنا les شكون هما اللي ما عرفناهمش se forment à partir كيتشكلوا من خلال l'eau évaporée من الماء المبخر شكون باش تيتبخر ليا حنا قلنا بداك لو سيكل دو لو باش كيتشكل ليا داك تيتبخر ليا داك الماء دونك هنايا كيتبخر شنو كيوقع لداك البخار كيتكاتف شنو كيشكل ليا سحب دونك لو هما فرونسي لي نياج دونك غندير تما لي نياج اللي هما سحب دونك هنايا لي نياج دونك هنا لو سيفابور سو ليفي دو هنايا لو سيفابور سو ليفي دو هنا الماء يتبخر سو ليفي يعني تحت تأثير دو يعني شكون تيخلي داك الماء يغلي تحت تأثير درجة الحرارة أو الشمس دونك اللي بغيتو ديرو أو أشعة الشمس بغيتو ديرو الشمس غديرو دو سولاي بغيتو ديرو أشعة الشمس غديرو دو غايون سولير بغيتو ديرو درجة الحرارة يعني دو تمبيراتور دونك هنايا سولاي ديرو سولاي دو سولاي très bien alors هاهي راه كتبتها دي سولاي دونك هنايا باقي لي واحد ليكسبرسيون لو دي نياج retournent sur terre par les هنا قال لك الماء ديال لي نياج ديال السحب retournent sur terre par les يعني شنو قلنا في دورة الماء أن باش تشكلوا ليا هذوك داك لا فابور دو سو كوندونس دو لاتموسفير شكون اللي كينقلوا ليا لو فون اللي هو الرياح يعني تيتشكل دوك السحب كينقلهم الرياح لو فون يعني دوك السحب شنو كيوقع لهم كيتحولوا لاياج دي بريسيبيتاسيون يعني التساقطات دونك هذوك التساقطات هما اللي اما تيكونوا تساقطات مطريه او ثلجيه دونك دي بريسيبيتاسيون دو بلوي ولا دو نيج دونك هنايا غنديرو لو دي نياج retournent sur terre par les précipitations par les précipitations d'accord هما التساقطات دونك هنايا شفنا دابا هاد لابارتي في لا فيديو بريسيدون la vidéo suivante on va faire cette partie là j'applique mes connaissances donc هنايا je vais appliquer mes connaissances يعني غنطبق دوك المعارف ديالي هنايا دونك هنايا غنحاول نديرو لكم دابا نيت دونك راه قصير بزاف نشرحو دونك faire un classement qui regroupe ces différents aspects de l'eau en 3 catégories دونك هنايا قال لك عطينا هاد الكلمات هادو غنوضعوهم هنايا دونك هنا عندنا 3 كاتيجوري يعني 3 زيتا سوليد ليكيد غازو عطينا هاد الكلمات هادو غنشوفوا المعنى ديالهم واش الحاله ديالهم تقولوا لي واش سوليد ولا ليكيد ولا غازو دونك ايسبرغ هو واحد الجبل ديال الثلج دونك جبل ديال الثلج تيكون مثلا كاينه واحد الصوره معروفه ديال الايسبرغ يعني تتشوف واحد البلاصه فيها الماء بزاف ولكن تلقى وسطو واحد الجبل ديال الثلج او واحد القطعه عاليه ديال الثلج هذاك كيتسمى الايسبرغ دونك هذاك ليطا ديالو شنو هو سوليد ولا ليكيد ولا غازو الو باينه سوليد دونك غنديرو هنايا نهزو الكلمه هذه غنحطوها هنايا دونك او دو ريفيير يعني ماء الواد او ماء البحر او عفوا ماء النهر دونك
الحاله ديالو كي دايره سائله ليكيد، دونك كنحطو في ليكيد. نيج، ثلج يعني كي داير سوليد غنحطو في سوليد، بلوي، مطر كي داير سائل غنحطو في ليكيد. فيغلا هو الجليد كي داير دونك سوليد. غوزي هو الندى، دونك دوك الندى اللي تيكون فوق الازهار في لو برانطون في فصل الربيع. دونك كي داير هذاك عاد تيتحول ليا تضرب اشعه الشمس فيه، عاد تيتحول ليا الى سو فورم دي كوتليت، يعني على شكل قطرات دونك ديال الماء. قبل ما يتحول ليا القطرات كتكون حاله غازيه دونك غاز. بيي مثلا في الباربريز تاع الطوموبيل تيكون واحد الضباب عليه، دونك هذاك هو لو بيو. عاد حتى هو تضرب فيه اشعه الشمس او ترتفع شويه درجه الحراره تاع المناخ، شنو تيوقع ليه؟ تيتحول الى قطرات. دونك هذا الحاله ديالو حتى هو غاز. فابور دو باين، بخار الماء غاز. نياج دو نيج يعني سحب ثلجيه يعني سوليد. دونك نياج دو بلوي يعني سحب مطريه يعني ليكيد. بغويا اللي هو الضباب اللي هو ليكيد عفوا غاز. داكور. الوغ جيسبر كو سيت فيديو فوز ا بلو. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو هذا. اللي ما فهمش حاجه كونتاكتيني سور واتساب او بيان سور فيسبوك، ولا يخليها لي في كومونتير وغادي نجاوبوا عليها. يلا الله يعاونكم، الله يسهل الامور.